اليوم بتاريخ 21/12 عندنا سفرة ويا طلاب جامعتنا للجزيرة السياحية. تعالوا ويانا. واليوم ويا ابو الصني متوجهون الى برج الجزيرة. يلا طق لي واحد واحد. بس شوف لي القعدة، شوف لي القعدة، مع القعدة مصورين. تعال تعال انا واستاذ امولي. اليوم راح يحلبون التصوير حلب. توماس اقدم لك. توماس مجمد. ارحب، حي عينك، حي عينك يا الامير. يلا نبدا بابو الهياثم، اسحب واحدة. شيء سويته ومتندم عليه؟ شنو؟ ما مسوي شيء متندم عليه. يلا مريم سحب واحدة. لو كانت عندك مشكلة، أي محامي توكل؟ مولاي. منور مالك. يلا نور اسحب. شيء يغير مودك دراسة. لا، خلينا نشوف هاي التحدي. يلا نور الدين. كم مرة انطردت من المحاضرة؟ ولا مرة. يلا مول اسحب. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بني جديد يسوي جل اثنين، سبحان الله، هذا اثنين. طين واحد. اثنين اللي راح تتزوج اثنين. ولقب ولقب. شلون تسيطر على نفسك من التعصب؟ ها؟ شلون تسيطر على روحك من التعصب؟ ما اسيطر على نفسي ابدا. خل نشوف السؤال الثاني. اشرب عصير. طلعوا ويا اهلك لو ويا اصدقائك؟ انا ما سبق وان طلعت ويا اهلي، بس بزبري، بس هسه لا، طبعا افضل ويا اصدقائي، اخذ راحتي. يلا اسحب مول. لقب ينادونك فيه اصدقائك؟ الفاهي. حلبوس. يلا منتظر. وحده وحده. قسمك دخلت عن حب لو قسمه نصيب؟ لا، قسمه نصيب. يلا ابو هاشم. لو كان عندك مشكلة، اي محامي توكل. طبعا. انا. يلا. امانه هذا اللون يجي مع الهذا. ناس البنفسجي بعين. هذا ورد. لقب ينادونك، ما عندي لقب. اسحب. اكثر شخص تحب تطلع وياه؟ صديقي. شو اسمه؟ علي. يلا نبأ. اقرب شخص لك بالجامعه؟ هذا مو وردي طيب. يلا همام. بنفسجي. وردي حبيبي. علي صوتك، اقرا اقرا. اوصف نفسك بحكايه. انا بنفسجي. حباب. يلا يوسف، اختار. نسحب وحده. اكثر محاضرة تحبها؟ دستوري. تؤمن بها؟ كل ما تضوج احكي عليه. كم مرة انطردت من محاضرة؟ ولا مرة.